السلام عليكم. عاملين ايه؟ ناس كتير جدا قالوا ازاي لو انا عايز اشوف حد مات ممكن اشوفه. عملية سهلة وبسيطة جدا، من غير ما تزعل ومن غير ما الناس ما تقولي ازاي انت بتسعى اللي هو الشهرة وبتاع. النيات دي يا جماعة ربنا مطلع عليها، احنا لا بنسعى لا الشهرة ولا كذا، وربنا سبحانه وتعالى هو اللي عالم. بس هي العملية بسيطة جدا. انا دلوقتي نفسي اشوف ميت، اعمل ايه؟ ابويا، امي، جدي، ستي، ابني، مراتي، اي حد عزيز عليا. العملية بسيطة جدا. أنا أفترض إن حد مثلا كان شايل معاه الجردل والجردل ده بقى عزيز جدا عليك وخد حد الجردل، هل أنا بقى أعيط وأصوت وأعمل ولا أطلب منه الجردل كل ما أقعد أشوفه؟ بدل ما نقعد ساعة اللي هو الميت، هي صحيح الموت مصيبة يعني ممكن بكرة دي، إنما بدل ما نقعد نصوت ونقول كلام وكلام والعياذ بالله شرك يخرجنا من اللي هو من كذا، مع إن اللي هو الميت دوت يوم ما هتشوفه يوم القيامة أنت هتجري منه أصلا، أنت هتجري منه كل يوم نفسه. طيب اسجد سجدة بسيطة بسيطة. أنا بقول لك أهو، ما بقولكش اتوضى، لا اسجد سجدة بسيطة. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني. هنا ربنا ما قالوش كل، ودي اتكلمنا عنها قبل كده، بس بص قال لك إيه؟ أجيب دعوة الداعي إذا دعاني، يعني هيديك الإجابة قبل ما تسأل أصلا. بس أنت إذا ربنا سبحانه وتعالى قال مرتين إذا، وإذا ديت يعني الشرط متحقق. إذا زلزلت الأرض زلزالها، إذا السماء انفطرت، يعني هيحصل. السماء تنفطر، إذا الأرض هتتزلزل. بعكس إن، ما قالش إن سألك عبادي، إن بتفيد الشك ممكن ما تحصلش. إنما إذا سألك عبادي عني، إذا سألك يعني إيه؟ اسأل. والله إذا سأل أنا قريب. ما تقعدش بقى تقول يا سيدي البدوي، يا سيدي مش عارف إيه، يا محمدي، الكلام ده كله فاضي. الكلام ده فاضي. أنت اسجد لربنا، اسجد سجدة بس، وكلم ربنا. اقعد بتاع 10 دقايق في الصبح، يا رب نفسي مثلا أشوف والدي، نفسي أشوف والدتي، واقعد. هو المفروض أنا ما أقولش يا رب، لأن ربنا سبحانه وتعالى أقرب من حبل الوريد، يعني هو المفروض ربي على طول. كل دعاء في القرآن ربي، ما فيش يا رب غير سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام لما قال إيه؟ يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا، وده كان صيغة تحجر شديدة إن إحنا هجرنا القرآن. ما هو فعلا حفظناه وحطيناه في جيبنا زيناه، أنا ما هو ما قريناهوش، ولو قريناه ما فهمناش اللي فيه، يعني ما قريناهوش بالتدبر، قريناه بسرعة جلوت عشان ناخد الوقت. فما فيهاش هي ديت للبعيد، بس احنا عشان بننسى. عشان كده ربنا سبحانه وتعالى بيقول لك ايه في سورة سيدنا يوسف؟ وما اكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين. اكتر الناس مش هتلاقيهم مؤمنين. هو فعلا اكترهم مسلمين، يعني مثلا نقول 2 مؤمنين من كل 10 مسلمين. طيب وما يؤمن اكثرهم بالله الا وهم مشركون، يعني حتى المؤمنين دول مشركون، فما بالك بقى بالمسلمين. فعشان كده من نعمة ربنا الحمد لله ان ربنا ايه؟ الله يقبل التوبة عن عباده، بيقبلوا عننا احنا، بيصلح عن ديت انا اصلح لك الاخطاء، ما قالش من دي وبعيسها زي ما هي او قريبه جدا. عشان كده قلت ربنا سبحانه وتعالى يعني حتى الامم السابقه، كل الامم السابقه يغفر لكم من ذنوبكم، يغفر لهم من ذنوبهم جزء بس منهم. انما معانا احنا يغفر لكم ذنوبكم، ممكن يغفر لك ذنوبك كلها، بس انت تتجه لربنا. ما تخليش، مش هنخلي واسطه بيننا وبينه. ما هو المشركين كانوا بيعملوا كده، ما هو كان بيعبد اللي هو التمثال ليه؟ ما هو عارف ان ربنا سبحانه وتعالى موجود، بس هو كان بيعبد يقول لك بيقربوه، بيقربونا بيقربونا لربنا سبحانه وتعالى. طب هو ربنا سبحانه وتعالى محتاج واسطة؟ لو أرسل فقط رسول عشان يذكر الناس، إنما هو ربنا مش محتاج واسطة. ربنا سبحانه وتعالى مش محتاج واسطة. اسجد، جرب، كلمه 10 دقايق، نفسي بكذا، نفسي. هل ربنا مش عالم؟ ربنا عالم، وحتى قبل ما بيسألك في الآخرة وبعد الموت ربنا عالم وبيسألك، بس عشان تكون شاهد على نفسك. يعني ما يقولكش لا أنا عالم وعالم كذا، وربنا عالم ما كان وما يكون وما سيكون وما لم يكن لو كان كيف كان سيكون. كل حاجه من قبل بدايه الخلق لبعد الخلق. عشان في ناس بتقول لك ايه، احنا بس احنا بنعبد ربنا بارادته، ده طبعا، وبنعصي ربنا بارادته، فازاي هيعاقبنا؟ لا، احنا بنعبد ربنا بارادته وبنعصي ربنا بعلمه مش بارادته. هو ربنا اراد لنا الهدايه، انما احنا جرينا ورا المعصيه. احنا جرينا في كتير جري ورا المعصيه. عشان كده كنت اقول دايما مستغرب ليه يضل الله من يشاء ويهدي الله من يشاء؟ ليه هو بياخد شويه وش اتاري يضل اللي هو اللي عايز الضلال، اللي عايز الضلاله بيضله. خلاص انت عايز الضلاله وانا قلت لك عليه ده، واللي عايز الهدايه بيهديه. العمليه بسيطه، العمليه بسيطه، بس مجرد اسجد 10 دقايق، يا رب يا رب اللي هو كذا اهو، مع ان المفروض ما اقولش ياه وهو ربنا اعرف، بس شوف الواحد بينسى. احنا بنقول كلمات اللي هي شرك كتير كتير والله في حياتنا، بس ربنا بيتجاوز. ومع ذلك يعني تلاقي ناس لو ما اتحالهاش حاجه يقعد ليه يا رب ويشكي وبتاع، والعياذ بالله ممكن ايه؟ يخش في الشرك والكفر الصريح، وينسى ان ربنا اداله نعم كتير. يعني انا قاعد بكلمكم واحنا عندنا نعم قد كده، لو بس وعمال تلح على حاجه وتبقى متضايق وحاسس انك اتعس اهل الارض، لو ايدك بس ورمت، لو بقيت محبوس، لو بقيت مريض بالمرض ده، هتتمنى انك ترجع زي ما كنت.
هتبقى نعمة. اه والله بننسى حق ربنا معانا، مع ان احنا مش هنزود ربنا، يعني احنا اللي محتاجينه، هو مش محتاجه. ومع ذلك هو بيقول لك تعالى، يعني تعالى طوعني يا عبدي، طوعني انا وحدي، مالك حبيب غيري قبلي ولا بعدي. مش كده برضه؟ مش كده بتعرف هو بس 10 دقايق و5 دقايق كل يوم نستغفر ربنا وننزل ونطلب منه اللي احنا عايزينه. وشوف، او اطلب منه تشوف الميت، والله لا تشوفه في المنام وبافضل من الحي، يعني بافضل من الحي. ما تقولش ازاي، ان ربنا سبحانه وتعالى على كل شيء قدير. هتشوف في المنام كل اللي انت بتشوفه في الحلم دوت ما يكملش ثانيتين ثلاثه، بل لو انت بتقع من مكان عالي في الحلم لازم الحلم يختفي، لانك لو وقعت نزلت الارض يحصل لك نفس الصدمه العصبيه اللي بتحصل للحي وتموت. والسلام عليكم ورحمه الله.